السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى وأغلى متابعين في الدنيا، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب العالمين. النهاردة جايلكم بفيديو مشروع الفراخ البلدي اللي مغلبني وتعبني. بصوا يا جماعة، أنا ما كنتش ناوية أصور والله غير لما يبقوا كويسين خالص. علشان أنا بكون زعلانة وزهقانة، وده ما ينفعش يعني إن أنا أفضل أناعيكوا الهم وأزهقكوا كده يعني. فمعلش ما تزعلوش مني لو انا مثلا بكون زعلانه او حاجه. ما تزعلوش يا جماعه. بصوا، الفراخ البياض اهي بتاكل. انا طالعه له، انا فاتحه عليهم متاخر النهارده شويه، يعني حطيت لهم الصبح شويه علف كده في الاوضه، وقفلت عليهم تاني. بس خلاص احنا دلوقتي العصر اذن، فقلت اطلعهم يتشمسوا ياخدوا شويه شمس كده برضو، لان لا غنى عن الشمس للفراخ البياض يعني، وانا ما بحبش احبسهم كتير. طبعا بحبسهم فتره طويله ليه؟ علشان البط دوت يعرف ياكل ويتغذى كده، عشان ما يهيفش مني هو كمان. فهم بياكلوا الاكل بتاعه، فانا بقول يعني ايه، لو حبستهم شويه مش مشكله. النهارده يا جماعه لقيت، مش النهارده يعني عشان ما ابقاش كذابه، امبارح بالليل بعد ما صورت فيديو جمع البيض لقيت ديك كمان كده العرف بتاعه بدأ يزرق، والعرف ميل كده على جنب، وايه، وعنده اسهال اعزكم الله، ابيض جيري في اصفر كده. طبعا ده فيروس. هما ما ينفعش ياخدوا مضاد حيوي يا جماعه، لان مش بكتيريا، ده فيروس. لو اديت لهم مضاد حيوي وهم عندهم بكتيريا احتمال يصحوا، لكن لو خدوهم عندهم فيروس هيموتوا، لان بيضعف المناعه، وهم محتاجين مناعتهم تكون قويه عشان يقدروا يقاوموا الفيروس والتعب يعني. فانا اديت لهم الدواء بتاعهم اللي انا جايباه البشري، ماشي عليه يعني، بدلهم مضاد الفيروسات اللي هو زيفوراكس، بدلهم قرص على 3 لتر ميه زي ما قلت لكم. وبدلهم الاميولانت رفع المناعه، سقوة الصبح يخلصوها كلها على كذا مره، لان الاوعيه بتاعتهم صغيره. اطلعي بره يلا، اطلعي بره. والتانية رفع المناعه بالليل. انا شايفه دول الى حد ما الحمد لله يا رب العالمين كويسين. انا اول ما لاحظت امبارح بالليل وكان كويس يعني، امبارح الصبح انا شايفاه كويس. فيا رب بس يكرمني في دول. هو احتمال هيموت برضو، هو بره والله، انا حطاه على السلم بره، ما نزلتوش عندي في البلكونه. حطاه ورا على البسطه هنا على السلم، حته كويسه يعني، ومدفياه ومغطيه له المكان، وحاطه له ميه بعلاج واكل. بس هو تقريبا ما بيقربش ناحيه الاكل خالص. ربنا شفاه وبقى كويس، يبقى الحمد لله فضل ونعمه من ربنا. مات يبقى قدر الله ما شاء فعل، انا راضيه في كل الاحوال الحمد لله. بصوا انا ملاحظه ان هم بصوا يعني، هي العلف قدامها وموقعين العلف قد ايه على الارض، وهنا برضو موقعينه حوالين الاكاله. فانا ان شاء الله باذن الله تعالى هنزل النهارده باذن الله، وهجيب لهم علافه، هجيب لهم علافه بحيث الاكل لو ربنا كرمهم وعاشوا وبقوا كويسين. دعواتكم معايا يا جماعه بالله عليكم يكونوا كويسين. ولو اللي تعبان ده مات يلا مش مهم، بس دول يبقوا كويسين. هجيب لهم علافه النهارده علشان اتفادى بقى الكوكسيديا والقرف ده كله، لان اعزكم الله بيفحكشوا برجلهم الاكل وياكلوه تاني لما يجوعوا، فده غلط، بيبقى عليه فضلات. انا في غنى بقى عن اي قرف تاني بصراحه. فان شاء الله هجيب لهم النهارده علافه علشان ياكلوا منها وما يهدروش حاجه على الارض. المفروض انا كنت اعمل كده من زمان، بس انا دايما باجي متاخره يعني اتلسع وبعدين اعمل الصح يعني. معلش يا جماعه استحملوني شويه، ودعواتكم معايا اليومين دول. الفراخ دي انا اديت لها قرص رافع مناعه، واديت لها قرص فيروسات للوقايه. هو لو الوقايه يبقى مره كل اسبوع مفيش مشكله، لكن لو تعبانين مثلا ياخدوه 4 ايام ورا بعض. بس ان شاء الله دول كويسين، مفهومش حاجه يا رب، ما اشوفش فيهم حاجه وحشه ابدا، كويسين. وجايبين لي معدل بيض امبارح حلو، 14 بيضه زي الفل ما شاء الله. شوفوا بقى المجموعه اللي هناك دي، لو باين انا هطلع عشان اوريكم في التصوير. بصوا اهو، مش بفتري عليهم، خلصوا الاكل اهو. والبط بسم الله ما شاء الله بكره هيكمل شهرين. بصوا يا جماعه، بسم الله ما شاء الله. انا بس تعالى انت، بصوا يا جماعه، ما تخافيش، انا بصور بايد واحده يا جماعه، اعذروني مش عارفه امسك لكم كويس. بصوا يا جماعه ما شاء الله في الدقه،
بكره هيكمل شهرين بسم الله ما شاء الله، يعدي ال2 ونص، يعدي ال2 ونص ما شاء الله، وزنه حلو قوي زي الفل. طبعا الفراخ زمانها دخلت كلها جوه اكيد يعني. لا والنبي ظلمتكم، ظلمتهم حاجه يعني عكس توقعي. كنت بحسبهم جوه بس هم دخلوا اوضتهم تقريبا، كانوا خايفين مني. حتى البط جري وكله. بصوا اهو، منظر الطيور وهي كويسه وبتاكل كده يعني احلى منظر ممكن تشوفوه في حياتكم. يعني الشخص اللي بيربي او المربي، اذا كان بقى عنده مزرعه ولا على قده زي حالاتي كده، ما هي دي برضو يا جماعه مزرعتي الصغيره. دي مزرعتي الصغيره يا جماعه. فانا لما ازعل على اي حاجه فيها يعني تقبلوا تقبلوا الموضوع يعني. هم كويسين، انا مش شايفه في دول حاجه بصراحه، بياكلوا وبيشربوا وبيروحوا ورا الشمس، بيمشوا ورا الشمس وانا بلحقهم كده يا دوبك يطلعوا هنا كده اقوم مدخلاهم بسرعه، بخاف عليهم بصراحه. ادعوا لي يا جماعه ان دول يكونوا كويسين. انا موقفه التوم والليمون والبصل دلوقتي بصراحه، هو المفروض ياخدوا، بس انا شايفه ان هم بياخدوا علاج قوي جدا بشري اللي هو الزيفوراكس مضاد الفيروسات، وبديهم الكبسوله رافع المناعه الاميولانت البشري اميولانت. فانا موقفه الحاجات الطبيعيه دلوقتي لان هم تعبانين. انا حاسه يعني حاسه كله كده ايه وعايزه اجيب لهم فيتامينات برضو بعد ما يخلصوا كورس العلاج ان شاء الله باذن الله. دعواتكم بس يكونوا كويسين يا جماعه، ويكون التصوير واضح، يا رب يكون التصوير واضح يا جماعه. اهو اهو، يا رب يكون التصوير واضح. ربنا يستر. والله يا جماعه حجمهم حلو قوي، بمسكهم في ايدي ما شاء الله. شايفين الديك ده يا جماعه؟ هم شهر و3 اسابيع، والله ما كملوا الشهرين لسه وما شاء الله. يعني الديك اللي هناك في الشمسيه بعيد دوت يا جماعه متهيألي يعدي 750 جرام يعني ده هيكمل شهرين ممكن يكون داخل على الكيلو يعني. بصوا يا جماعه ما شاء الله، والله مش اي كلام ده. هو بصوا وبياكل ومهتم بنفسه يعني الحمد لله. يا رب يا رب ما يحصل لهم حاجه، يا رب يبقوا كويسين. انتوا بصوا دول، بصوا. طبعا الاستاذ عبد الله بيقول لي ما تهشيش، انا بضحك عليك لما بتهشي الفرخه البيضاء سيبيها تاكل. هم بياكلوا اكتر من طاقتهم يعني، بتبقى الحويصله مليانه اكل طلعوا يلا. انا مؤدبه اهو مش بزعق له، الحويصله بتكون مليانه اكل وبرده هم لسه بياكلوا. فالفراخ ديت البلدي معروف ان هم ما بيشبعوش يعني، وانا مش عايزاهم يسمنوا، كفايه وجبتين مشبعين في اليوم. هم اكلوا العلف يا جماعه اهو خلصوه، وده العيش برده بقايا العيش. هم يقعدوا بقى يتدلعوا هناك بقى، يروحوا مكان البط كده شفتوا خايفين من البط ما شاء الله. البط كبر وبقى بيخوف. والله شطار، لحسن انتوا اتذليتوا بصراحه. البط ده اتذل من الفراخ وخصوصا الفرخه البيضاء. انا عايزاكم تعضوها زي ما كانت بتعضوها. شفتوا بقى كانوا خايفين ازاي من البط؟ لا البط ده خلاص بقى كبر، وانا كده مبسوطه منه. على فكره يا جماعه هو بيبات على السطح بقاله يومين، بيبات على السطح وبحوط عليه بالخشب ده اللي هناك ده اللي كان جوه في الاوضه بتاعه الفراخ الصغيره لو فاكرينه، كنت اسملهم الاوضه بيه. بيبات بقاله يومين. انا ضللت الحته ديت اللي فيها عمدان طالعه من البروز دي، ضللتها وبيقعدوا تحتها كده في الضل عشان الشمس، وبالليل بيروحوا في اخر الكورنر كده هناك ويقعدوا، وانا بقوم مقفله الحته دي كده بسند الخشب ده كده بالعرض كده واقفل عليهم. والجو يعني بيبرد بصراحه بالليل، بس ان شاء الله يعني البط باذن الله كبر اهو بقى شهرين اهو، يستحمل باذن الله. من بكره ان شاء الله هبدا بقى اخلط له على العلف. ممكن اشتري له دش. انا الاناتي ديت انا هذبحها يعني ان شاء الله باذن الله. اول ما تقفل ريش والريش هينشف كده اما اشد الريشه كده ما الاقيش فيها دم ان شاء الله باذن الله خلال الفتره اللي جايه. في حاجه حمو؟ ماشي يا حبيبي. والدكوره طبعا لسه بتقفل متاخر شويه بعد بس هم والله داخلين على تقفيل اهو، بس هم بيتاخروا والاناتي بتقفل الاول يعني. الدكوره بتتاخر شويه عن الاناتي. بكره ان شاء الله ابدا اخلط لهم، هجيب لهم دش. انا بما اني مش هربي منهم حاجه للبيض الاناتي، لو كلوا دش اصفر وسمن وعادي مش مشكله، بيبقى ليهم طعم حلو كده لما بياكلوا الدش بصراحه.
عايزه بقى اعمل لهم خلطه كده، ممكن اجيب لهم كزب او اجيب لهم علف بتاع البط او دش ورده، لسه مش عارفه، لما اروح عند الراجل واشوف الحاجه كده عنده ان شاء الله اجيب لهم شويه حاجات حلوه كده واحط لهم نسبه علف برده، بس هتكون بسيطه يعني، علشان هم كده تاسسوا شهرين يا جماعه علف. كده زي الفل. انا مسكت دكر قدامكم اهو، انا ما وزنتش والله، ما عنديش ميزانه اصلا بصراحه، وزنته بايدي كده ما شاء الله، خد ايدي ونزل يعني ما شاء الله، والله الدكر يعني يعدي يعني، خايفه اقول لكم داخل على 3 كيلو، ما تصدقونيش، تقيل خالص في ايدي ما شاء الله. كده مفيش افتراس يا جماعه اهو ما شاء الله، كده مفيش تساقط ريش الحمد لله. هو تدلي الاجنحه ده لان هم ليدين دم، وفي نفس الوقت ما كانوش بيطلعوا في الشمس كتير. انا ممكن اجيب لهم ديكال كالسيوم ولا حاجه، او في دروب عادي اي نوع، احط لهم منه على الميه برده، او املاح معدنيه، فان شاء الله باذن الله خير. ودعواتكم يا جماعه. انا رغم ان لقيت امبارح الديك تعبان وعزلاه كده، بس الحمد لله عندي امل ان دول ربنا يشفيهم ويبقوا كويسين. دعواتكم ليا يا جماعه، مش عايزه اطول الفيديو اكتر من كده، اخش عليهم برده واصورهم لكم. لو حد ملاحظ حاجه فيهم اهوت يقول لي، لو حد ملاحظ حاجه فيهم يقول لي يا جماعه. زي الفل اهمت دول كده 27، ربنا يبارك فيهم يا رب. ما تنسونيش من الكومنتات الجميله ودعواتكم. متابعيني حبايب قلبي، شكرا قوي على الكومنتات اللي تفرح بتاعت امبارح دي حبايبي. زي ما قلت لكم انا بتواصل معاكم من الكومنتات، بعرفكم من الكومنتات، انتوا بتعرفوني من الفيديو وانا بعرفكم من الكومنتات، بتعرف عليكم من الكومنتات حبايب قلبي. ما تحرمش منكم ابدا، ربنا يخليكم ليا، عيلتي بتكبر يا جماعه بيكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.